الحمد لله رب العالمين ولي الصالحين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أيها الأحبة، نحن معكم في الحلقة 11 من سيرة النبي صلى الله عليه وسلم، وبإذن الواحد الأحد أننا سوف نختم العهد المكي الذي عاشه النبي صلى الله عليه وسلم. وتوقفنا وإياكم أن الوفود بدأت تكثر من مكة إلى المدينة هجرة من كفار قريش ومن عذابهم ونكالهم بالمسلمين. وكان من الذين أراد أن يهاجر أبو بكر رضي الله عنه، فأمره النبي صلى الله عليه وسلم أن يبقى. ومع رؤية الكفار قريش أولئك الوفود ذاهبون إلى المدينة بدأ ينتابهم الخوف والهلع، وأرادوا أن يجمعوا أمرهم على أمر يردون أبناءهم وبني جلدتهم من الخروج من مكة إلى المدينة. فاتفقوا واجتمعوا في دار الندوة، واجتمع رؤساء كفار قريش أمية بن خلف وأبو جهل وهشام والبحتري، واجتمعوا لكي يخططوا ماذا يفعلون مع هذا الموقف. فلما حددوا المكان في دار الندوة وهم داخلون في تلك الدار، إذا أتاهم رجل كبير في السن من شيوخ نجد. قال: من أنت؟ قال: أنا من شيوخ نجد، وهو إبليس قاتله الله. فقال: ماذا تريد؟ قال: سمعتكم تصنعون أمرا تردون به هذا الرجل، فأردت مشاركتكم. فرحبوا به وجلسوا جميعا في دار الندوة يتناقشون في أمر النبي صلى الله عليه وسلم. فتداولوا الأمر، فمنهم من قال: ننبذه ونخرجه ويذهب أينما شاء. فقام الشيطان وقال: ليس برأي سديد، فإنه إن آمن فإنه صاحب لسان وذو كلام مؤثر، فلو اجتمع معه قوم وكثروا جاءوا إليكم وأخذوا بلادكم وأموالكم. وبينهم يتداولون الأمر، قال أبو جهل: أنا لدي أمر أو فكرة لم تطرأ على بالكم. قالوا: وما هي؟ قال: نجتمع أقوى الرجال منا رجل واحد، وكل واحد منا معه سيف يضربه ضربة واحدة عند خروجه في صبيحة يوم. فقام ذلك الشيخ وهو إبليس وقال: نعم الرأي رأيك. فأيده من في دار الندوة، وخرجوا من ذلك المكان وقد اتفقوا على أن يفعلوا ذلك الأمر. وأنزل الله جل وعلا على النبي صلى الله عليه وسلم أن لا يبيت في فراشه تلك الليلة. فذهب في الهاجرة إلى أبو بكر رضي الله عنه، وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أخرج من عندك. فقال أبو بكر: يا رسول الله، ليس لدي إلا أهلك. فقال عليه الصلاة والسلام: إنه أذن لي بالهجرة. فقال أبو بكر رضي الله عنه: أو الصحبة يا رسول الله؟ قال: نعم. فدمعت عين أبو بكر رضي الله عنه. تقول عائشة: والله ما كنت أرى أحدا يدمع فرحة حتى رأيت أبي ذلك اليوم يبكي فرحا بصحبة النبي صلى الله عليه وسلم. فقد جهز أبو بكر ناقتين وأكثر علفهما مدة قيل ما يقارب من الشهرين. فلما أتى المساء أمر النبي صلى الله عليه وسلم علي بن أبي طالب رضي الله عنه أن يبيت في فراشه، وأن يأخذ بردته التي يتدفأ بها وينام على فراش النبي صلى الله عليه وسلم. بات علي وخرج وانتظر النبي صلى الله عليه وسلم منتصف الليل، ثم خرج وكفار قريش ما يقارب 10 مجتمعون عند باب النبي صلى الله عليه وسلم. فأخذ عليه الصلاة والسلام حفنة من تراب، ثم بدأ يرميها على رؤوسهم ويقول: وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. ثم ذهب إلى أبو بكر رضي الله عنه وخرج بتلك وأذن لأبو بكر، ثم خرجوا من مكة ولم يأخذوا معهم الناقتين. فلما
قرب الصبح مر على أولئك الرجال الكفار رجل وقال: ما بكم؟ قالوا: ننتظر محمد حتى يخرج. فقال: اشتهت وجوهكم، قد خرج محمد منذ زمن، يعني منذ وقت طويل. فنظروا إلى ثقب الباب فوجدوا أحدا نائم على الفراش، قالوا: لا زال نائما. فلما أصبح الصبح فتحوا الباب لأنه طال عليهم، فلما نزعوا الفراش فإذا هو علي بن أبي طالب رضي الله عنه. عاد كفار قريش يذهبون يمنة ويسرة، وذهب النبي صلى الله عليه وسلم إلى غار الثور، ومكث هو وأبو بكر 3 أيام. القصة يرويها صفي الرحمن مبارك فوري لما وصلوا عند الجبل، وقد كان النبي صلى الله عليه وسلم محتفيا، أي ليس لديه حذاء، وكان الجبل صعبا وذو حدة، يعني لا يطأه أحد بقدمه يتألم. فقام أبو بكر رضي الله عنه وحمل النبي صلى الله عليه وسلم بين يديه، ثم صعد به إلى الجبل. لما وصل أبو بكر إلى الجبل قال: والله لا تدخل حتى أتفقد أنا الغار. فدخل أبو بكر ووجد ثقابا يخشى أن تخرج منها حية أو عقرب، فبدأ ينزع من ملابسه ويسد تلك الثغار حتى لم يبقى معه شيء، فوضع ركبته على أحدهما وقدمه الأخرى على الأخرى، ثم قال: أقبل يا رسول الله. فدخل النبي صلى الله عليه وسلم وكان منهكا، ثم وضع رأسه على فخذ أبو بكر ونام صلى الله على نبينا محمد. وبينما هو كذلك فإذا بحية تخرج من تلك الثقاب وتلدغ أبو بكر رضي الله عنه. ما حرك ساكنا رضي الله عنه مخافة أن يوقظ النبي صلى الله عليه وسلم، فإذا بالسم يدخل في أرجاء جسم أبي بكر رضي الله عنه، فتدمع عينه فتسقط تلك الدمعة على جبين النبي صلى الله عليه وسلم، فيفيق عليه الصلاة والسلام، فيقول: ما بك يا أبو بكر؟ قال: لدغت يا رسول الله. قال: أرنيها. فرآها النبي صلى الله عليه وسلم فبصق عليها فكأنه لم يجد شيئا. ثم في تلك اللحظات أمسكوا بعلي بن أبي طالب وحبسوه ليبحثوا عن محمد صلى الله عليه وسلم. قام أبو جهل مباشرة وعلم أن صاحبه لن يدعه، فتوجه إلى بيت أبو بكر رضي الله عنه، فطرق الباب. خرجت له أسماء فقال: أين أبوك؟ قالت: والله لا أعلم أين هو. فكان فاحشا متفحشا قاتله الله، فضربها على وجهها حتى سقطت. ثم بدأوا يبحثون يمنة ويسرة ويبحثون عن النبي صلى الله عليه وسلم وصاحبه، وكان ذلك الغار الذي مكثوا فيه في اتجاه اليمن، لأنهم يعلمون أن جهة النبي صلى الله عليه وسلم إلى المدينة، ولكي يغمى عليهم توجه إلى ذلك الغار في جهة أخرى مقابلة. وفي تلك الأيام 3 كانت تلك الأسرة العظيمة المباركة التي تحركت بكل أركانها في الدعوة وفي نصرة هذا الإسلام، وهي عائلة أبو بكر رضي الله عنه. أولا كانت أسماء تصنع الطعام وتذهب به إلى أبيها مع النبي صلى الله عليه وسلم، وابن أبو بكر عبد الله يذهب إلى قريش ويجلس معهم فيأخذ الأخبار، فإذا أتى الليل ذهب إلى النبي صلى الله عليه وسلم مع أبيه وأخبرهم بكل جديد. وكان راعي الغنم من أبو بكر رضي الله عنه يدرك خطوات عبد الله بن أبي بكر حتى يمسح بها بغنمه لكي لا يعرف الناس أثر ذلك المكان. فكان المنزل بأكمله كلهم نصرة للنبي صلى الله عليه وسلم. ولذا ما أروع أن تعيش الأسرة بأكملها تنصر دين الله جل وعلا، وتنصر النبي صلى الله عليه وسلم بكلمة أو بدعوة أو بموقف. ما أجمل هذه الأسرة المباركة، أبوهم وبنتهم وابنهم وراعيهم وكل من معهم يخدمون الإسلام. في تلك الأيام 3 ومع شدة البحث، وإذا بأحد مجموعة من الذين يبحثون عن النبي صلى الله عليه وسلم وصلوا إلى الغار. والروايات مختلفة، قيل أنه كان هناك عنكبوت صنع بيتا على ذلك الباب، وقيل أن حمامة أتت وبقيت، وقيل هذه روايات ضعيفة ولم يكن هناك شيئا. فوصل القوم حتى عند باب الغار، فقال أبو بكر: يا رسول الله، والله لو نظر أحدهم إلى قدمه لرآنا.
فقال النبي صلى الله عليه وسلم الواثق بموعود الله ونصرته: يا أبا بكر ما ظنك باثنين الله ثالثهما. انظروا إلى الإيمان والثقة والثبات من النبي صلى الله عليه وسلم. وبدأ الأمر في شدته فقالوا: من يأتي بهما حيان أو ميتان له 100 ناقة على كل واحد. وبدأ الناس يبحثون في كل أصقاع مكة ما جاورها وما بعد عنها. ولما مكث النبي صلى الله عليه وسلم تلك الأيام الثلاثة وهدأ ذلك البحث، أمر النبي أبو بكر رضي الله عنه برجل يسمى خريت يعرف الطريق إلى المدينة، وهو عبد الله بن أقيرط. ثم أرسل في الناقتين وأتت إلى أبو بكر والنبي صلى الله عليه وسلم، وأتت أسماء بطعام إلى أبيها والنبي عليه الصلاة والسلام، فكانت مسرعة ولم ترتب أمرها، فلما أرادت أن تعطيهما ما وجدت شيئا تضعهما فيها الطعام الذي أتت به، فما وجدت إلا نطاقها الذي على رأسها، فشقته نصفين وجعلت النصف منه غطاء لطعام النبي صلى الله عليه وسلم وأبيها، فسميت ذات النطاقين رضي الله عنها. توجه أبو بكر والنبي صلى الله عليه وسلم والخريت، وكان ليس مسلما وإنما تعاهدوا معه بأن يدلهم الطريق ويكافئوه. وبدأ يخرجون، قال بعض السير أنهم توجهوا إلى اليمن وأعمقوا فيها، ثم أخذوا بعد ذلك غربا، ثم توجهوا بقراب الساحل. وبعض أهل الجغرافيا رسموا هجرة النبي صلى الله عليه وسلم فكانت تتعارض بعض الأحيان مع الطرق المعروفة، ولم يكن يمضون عليها دائما، فإذا أتوا إلى هنا أتوا هكذا وهكذا حتى يغيرون طريقهم لا يكتشفون النبي صلى الله عليه وسلم. ذكر أهل السير بعض المواقف التي حصلت مع أبو بكر والنبي صلى الله عليه وسلم. أولها أنهم وجد أبو بكر صخرة عظيمة بها ظل، فتوجه بالنبي صلى الله عليه وسلم إليها، ثم وجد راعيا فطلب منه لبنا فأعطاه، فوصل إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقد نام، فانتظر حتى أفاق، وشرب النبي صلى الله عليه وسلم من ذلك اللبن. فلما شبع صلى الله عليه وسلم قال أبو بكر للنبي صلى الله عليه وسلم: ارتويت؟ قال: نعم. قال: فأنا كذلك. وهذا قال من لطف وحنان أبو بكر رضي الله عنه. من المواقف أيها الأحبة العظيمة قصة سراقة بن مالك، لما كان مع قومه فإذا بالراعي يقول: إن هناك قوم وكأنهم محمد وصاحبه، فأراد أن يبطئ القوم فقال: لا، إنهم أناس فلان وفلان أعرفهم، يعني أرسلت فلان وفلان فليس هم كما تقول. ثم مكث ساعة حتى هدأ الناس، ثم أخذ وطلب جاريته أن تخرج له خيله من خلف المنزل، ثم ركب خيله وأسرع إلى النبي صلى الله عليه وسلم. وبينما هو في الطريق ويراهم من بعيد إذ وغارت قدم الخيل في الأرض، فأخرج من جيبه الأزلام، وكان الأزلام يستقسمون بها لكي يتخيروا بين الأمر، وكانت يعني كالكرات أو غير ذلك، إذا غلب شيئا لشيء فالغالب هو الذي يؤخذ برأيه. فصنع شيئا من الأزلام، فإذا بأن الأزلام تأمره أن لا يذهب، فيخالفها ويمضي، ثم يأخذ مسافة فتغرس خيل سراقة إلى الأرض، فيخرج الأزلام ويرمي بها لعلها أن تعطيه أمرا فتعطيه مخالفة ما يريد، فيخالف ويذهب حتى وصل إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فغرست وسقطت قدم الخيل في الأرض. فقال النبي صلى الله عليه وسلم، فقال سراقة للنبي صلى الله عليه وسلم: والله لا أمسكما بسوء فادعوا لها. فدعا النبي صلى الله عليه وسلم فخرجت وسلمت. قال: اكتب لي كتابا، يقول سراقة للنبي صلى الله عليه وسلم. فقال عليه الصلاة والسلام: يا سراقة، كيف لك وأنت تلبس سواري كسرى؟ فقال سراقة: كسرى بن هرمز هذا كان ملك الملوك على وجه الأرض من أعظم الملوك. قال: نعم، كسرى بن هرمز. فقال: لكم الأمان. ثم عاد إلى قومه وقال: لقد اطمأننتم من الأمر وليس ورائي شيئا. من المواقف أيها الأحبة أن
النبي صلى الله عليه وسلم مروا على خيمة تسمى خيمة معبد، وكانت صاحبة غذاء وتعطي المارة إذا وجد معها شيئا. فمر النبي صلى الله عليه وسلم وقد ارتحل غنمه، ولم يبق إلا غنمة صغيرة أو ماعزا في أقصى الخيمة. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: هل لديكم من لبن؟ قالوا: لا. قال: وتلك؟ قال: إنها هزيلة أجهدها التعب فلم تستطع أن تذهب مع صيحباتها. فقال: أبيها لبن؟ قالت: هي أجهد من ذلك. فقال: ناولينها. فمسح النبي صلى الله عليه وسلم، وكانت هزيلة ضعيفة ليس بها شيئا، فمسح النبي صلى الله عليه وسلم على ضرعها فسال ذلك اللبن العظيم، فملأ طاس النبي صلى الله عليه وسلم وملأ أواني معبد، وشرب صاحبه والخريت الذي معهم. وفي مساء الليل إذا أبو معبد قادم إليه، فقالوا: من أين لكم هذا اللبن؟ فأخبرته بالخبر. يقول أهل السير: ما كان من أحد وصف النبي صلى الله عليه وسلم كما وصفت معبد النبي صلى الله عليه وسلم، لأنه قال: صفنيه، أعطيني من هو ذلك الرجل، فوصفته وصفا عظيما. من المواقف أيها الأحبة، والوقت يطول علينا ونحن نحاول أن نأخذ الوقت المحدد، أن النبي صلى الله عليه وسلم التقى بأبي بريدة وكان معه قومه فدعاهم للإسلام فأسلموا. ثم التقى بالزبير وهو قادم بقافلة من بلاد الشام، فكسى الزبير النبي صلى الله عليه وسلم وأبو بكر ثوبين. ثم وصل النبي صلى الله عليه وسلم إلى قباء يوم الاثنين 8 من الربيع الأول من هجرة النبي صلى الله عليه وسلم، ومكث فيها ما يقارب من 4 أيام، حتى أتى يوم الجمعة تحرك النبي صلى الله عليه وسلم إلى المدينة. وكان أصحابه من الأوس والخزرج يذهبون إلى أعلى مكان في المدينة وينظرون قدوم النبي صلى الله عليه وسلم، فإذا اشتد عليهم الشمس عادوا إلى منازلهم، وهم على ذلك أيام. فلما أتى ذلك اليوم واشتد عليهم الحر والهاجرة عادوا إلى بيوتهم، فإذا بأحد من اليهود رأى النبي صلى الله عليه وسلم وصاحبه، فقال وأعلى صوت: هذا جدكم الذي تنتظرون. فقادم الصحابة رضي الله عنهم من الأوس والخزرج بسيوفهم ورماحهم وعدتهم يستقبلون النبي صلى الله عليه وسلم، فكانوا يرحبون به، والأطفال ينشدون: طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. وبدأ الناس يفرحون، وخرج النساء والصبيان، كل من في المدينة يستقبلون النبي صلى الله عليه وسلم. ولذا دخل النبي صلى الله عليه وسلم يثرب، ثم سميت بعد دخوله مدينة رسول الله صلى الله عليه وسلم. لما دخل النبي عليه الصلاة والسلام بناقته، فإذا كل قبيلة تمسك بخطام ناقته ويقولون: إلى المنعة والقوة يا رسول الله، اذهب إلينا، يعني أبت عندنا، ابق معنا. فيقول عليه الصلاة والسلام: دعوها فإنها مأمورة. فينطلق النبي صلى الله عليه وسلم وهذا الوفد العظيم من الصحابة يمرون مع النبي صلى الله عليه وسلم. من الروايات أنه بقي النبي صلى الله عليه وسلم فلم يعرفوه، لأن أبو بكر كان أكبر منه سنا، فلم يعرفوا من هو النبي صلى الله عليه وسلم. فلما اشتدت عليهم الشمس قاموا يغطون عليه الصلاة والسلام ليستظل، فعرفوا أنه رسول الله صلى الله عليه وسلم. انظروا إلى تواضع عليه الصلاة والسلام، ما عرفوه إلا بأنه أرادوا أن يظللوه من الشمس عليه الصلاة والسلام. لما مضى بناقته، وكان النبي صلى الله عليه وسلم يرغب أن يبيت عند بني النجار لأنهم خواله، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: دعوها فإنها مأمورة. ثم ذهبت إلى قريب من مكان المسجد الحالي الآن، ثم بركت، ثم قامت وتقدمت مسافة، ثم عادت إلى المكان الذي بركت فيه، فجلست. فنزل صلى الله عليه وسلم، فإذا أبو أيوب يمسك بخطام الناقة ويذهب بها إلى منزله، فإذا هم من القوم ينادون النبي صلى الله عليه وسلم: هلم إلى المنعة، هلم إلى مكاننا. فيقول عليه الصلاة والسلام: الرجل مع رحله، يعني ما دام راح الرحل عند أبو أيوب فالرجل مع رحله.
فتوجه النبي صلى الله عليه وسلم إلى أبو أيوب وبات عنده تلك الليالي العظيمة. من القصص عند أبو أيوب رضي الله عنه أن كان بيته عبارة عن دورين، فمكث النبي صلى الله عليه وسلم في الأسفل، فلما أتى المساء فإذا أنجن جنون أبو أيوب قال: كيف أجلس على سقف تحته رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فجلسوا في زاوية من المنزل ينتظرون الصباح، حتى من الروايات أنه سقط الماء فبدأوا يجففون ذلك المكان لا ينزل على النبي صلى الله عليه وسلم شيئا من الماء. فلما أتى الصباح نزل أبو أيوب وقال: يا رسول الله، والله لا أبيت على سقف أنت تحته. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إنني ألتقي بأصحابي والوفود يسلمون، وهو علي وعليك عسر أن نرتقي إلى المكان الأعلى. فقال: والله لا أبيت في مكان أنت تحته. فقام النبي صلى الله عليه وسلم وبات وجلس في أعلى المنزل رضي الله عن أبو أيوب. في تلك اللحظات من المواقف أن أبو بكر وبلال رضي الله عنهما أصابهم حمى، وكانت يثرب تصاب بالحمى الشديدة أهلها، فدعا النبي صلى الله عليه وسلم وقال: اللهم حبب إلينا المدينة كما حببت إلينا مكة، وانقل حمها إلى الجحفة. فنقلت سبحان الله بدعاء النبي صلى الله عليه وسلم الحمى التي كانت تصاب في يثرب إلى خارج يثرب. وكانت تلك اللحظات بداية العهد المدني الذي عاش مع الصحابة، والمواقف العظيمة التي جرت مع النبي صلى الله عليه وسلم. وبإذن الله في لقائنا القادم نتكلم عن المراحل في العهد النبوي والعهد المدني، وكيف كان لقياه النبي صلى الله عليه وسلم، ومن هم الأصناف الذين كانوا معه من اليهود وغيرهم. ولعلنا بإذن الله نرتقي ونبلغ المنزلة في انتهاء هذه السيرة هذه السنة، لعل الله أن ييسر ويبارك في الوقت. أسأل الله جل وعلا أن يمتعنا وإياكم برؤية النبي صلى الله عليه وسلم في الدنيا والآخرة، وأن يبلغنا وإياكم منزلة شفاعته، وأن يتجاوز عنا تقصيرنا في حقه. اللهم ثبت الإيمان في قلوبنا، اللهم ثبت الإيمان في قلوبنا، واغفر لنا زللنا وخطأنا يا رب العالمين. اللهم ارزقنا وإياهم الإخلاص في القول والعمل. اللهم اجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الثبات حتى الممات. اللهم انصر ولي أمرنا على الحق، اللهم أريه ونائبه الحق حقا وارزقهم اتباعه، وأريهم الباطل باطلا وارزقهم اجتنابه. اللهم تقبل منا واعف عنا وتجاوز عنا يا رب العالمين. وصلى الله على نبينا محمد.